عربي البطاطس الثانية بطاطس اتحرقت منك لله. لا ما اتحرقتش يلا تقلقش اعمل كده بقى اعمل كده. بس يا اسلام ما تهزرش، انا راح لطشك يا اسلام مش هاخد ساعه. هات بقى طلعنا البخار دول. وريني بقى كده ثانية يا عم ثانية. المتعه ده ابدا. حلوة استوت. استوت. انت بتعمل ايه يا ابني؟ يا عم اللي هو بيعمله ده ده حرام صح من